السلام ورحمة الله وبركاته الإخوان، حياكم الله جميعا. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جديد ونهار جديد مع أحداث جديدة إن شاء الله تعالى وتحديات جديدة إن شاء الله تعالى في Scan Auto Expert اللي غادي نبداو السلسلة إن شاء الله تعالى. voilà الإخوان، غنمشيو لهاد ال Mégane هادي. هاد ال Mégane الإخوان كتبدلت ليها ال vidange. ها هو الإخوان، كنا درنا هاد la marque هادي، وهاد la marque هادي الإخوان هي اللي كاينة ديال الرونو. كما تشوفوا هاد la marque هادي الاخوان راه غادي تلقاوها في الرونو وفي الداسيا. كنصح بها لانني جربتها، استعملتها بزاف ديال المرات، بالخصوص في الرونو وكاع الماطر تقريبا اللي فيهم الرونو، الكاشكاي وما الى ذلك. فالاخوان بدلت ليها هاد البولات هادو، هاد البولات كانوا ناقصين بزاف الاخوان وبدلتهم، درت لها واحد البولات top top ديال ال top، اللهم بارك. هادو الاخوان كيتعتبروا من الفئة المتوسطه، ولكن راه النتيجة ديالهم الاخوان خرافية. النتيجة ديالهم الاخوان راه زوينة بزاف. انا كنصحكم بهاد البولات هادو. اهم حاجه، الا عقلتو كنت واحد la vidéo كنا جبنا لها رادياتور ديال l'intercooler، ولكن قدر الله ما شاء فعل، ما خدمتناش. حنا كنا جبنا هادي، ها هي الاخوان، ما خدمتناش. voilà، هذه هي ديال مول الطوموبيل، ولكن الحمد لله عاودنا commandينا وحده اخرى، ها هي جات كيف ما كتشوفوا، ها هي. مازال غادي نحلوها ان شاء الله تعالى من l'emballage ديالها وغادي نتعرفوا عليها 100% ان شاء الله تعالى. donc جبنا جوج ديال الرادياتورات، وحده اللي خدمت لينا هي اللي غادي نديروه هنايا ان شاء الله تعالى باذن الله. تبعوا معنا المراحل ديال التركيب ديالها، ومن بعد غادي نشرحوا شنو هي l'intercooler، شنو الدور ديالها وفاش نقدروا نستعملوها. راه مهمة بزاف، مهمة بزاف.